Bonsoir les amis. La connexion. Bonsoir. شو الغفلات الملاح؟ هادو هما الغفلات الملاح. ونهار اثنين سجل يا تاريخ. ما هو واحد، ما هو جمعة، ما هو خميس، c'est un lundi. Merci beaucoup فاطمة الزهراء. خليك ليلي لبنى، خليك ليلي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ناري واش فراسكم ضروني عينيا؟ ناري عرفتي تنتعطل على هادشي، ما تنبقاش نقد على الضو. غفلتكم، قلت لكم الغفلات الملاح. سول فيكم الخير، لاباس عليا وانتم لاباس عليكم؟ حتى انا توحشتكم، حتى انا ولا لا. I miss you وحق الله. شوفوا خصني نشرح لكم واحد الحاجة. انا على مر 3 سنوات شرحت لكم بزاف ديال المواضيع. ملي كيبان لي شي موضوع جديد فاش نجيو نهضرو راه كنجي نهضر. الا كنت غندير live نبقى نقول لك غا pervers narcissique، je préfère نسكت، حيت الا رجعتي غتلقيني شرحتو لك le minimum، le minimum فواحد 10 ديال السوايع، 10 heures ديال explique. وكاينه هذا غا حاجة ملي كيدور sur internet، اللي كيتفرج في les lives كيعرف بلي راه كاينين كاع les réponses على اي سؤال يقدر يطيحوا ليه في راسو. واش فهمتوني ولا لا؟ مرة مرة تنجيو نديرو لكم غير ديك ال piqûre de rappel. ولا كاين شي موضوع جديد حنا تنجيو باش نبقاو هكا خفاف على القلب، ما نتقلوش عليكم. خليك ليلي، انتم اللي فنين ليلي خطيكم عليا. Merci merci merci. ضعفيت ضعفيت، شنو كنت جاي رمضان، جاي رمضان ان شاء الله العام هذا، parce que j'avais promis لبنياتي انني غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله les challenges اللي غندير لراسي. واخا انا هاد العام ما عنديش la perte de poids، عندي la perte de poids من certaines zones، donc j'aurai pas forcément un déficit calorique énorme, presque il y aurait pas de déficit calorique، mais ça ne change pas. كنقدر درت هذاك le canal على ود شعبانه، هاد سالي منو شعبانه، ونديرو فيه ان شاء الله الريجيم. اتفقنا ولا ماشي ال régime؟ ال rééquilibrage. ما تتعجبنيش الكلمة ديال الريجيم، تتعكز. d'ailleurs سولتنا واحد البنيته شنو هو le sujet، انا غنعطيكم un SOS. صيفطاتو لنا واحد البنيته، وقبل بغيت نجاوب حيت لقيت واحد البنيته عزيزه عليا déjà كنت جاوبتها، ظريفة زويونه، خلات لي واحد le message قالت لي tata حياة كيفاش نديرو نبغيو راسنا؟ وانا فهمتها parce que c'est une question super profonde. كنهضروا بزاف كنقولوا للناس خصك تبغي راسك، بغي راسك، بغي راسك، ما تنقولش لهم كيفاش يديروها. Est-ce que الناس كيشدوا ديك خصك تبغي راسك ولا بغي راسك تيربطوها بواحد la version parfaite ديال ديك la personne، وهي la version parfaite غيدوز حياته كاملة هو تيسعى ليها. واش غيوصل ليها كاملة ولا غيوصل des parties فيها و des parties لا؟ واش غيتبدلوا وحدين بوحدين؟ حيت فاش كتكون عندنا une vision ماشي forcément هي اللي غتكون في الاخر، des fois ماشي هي اللي غتكون في الاخر، غيكون احسن منها. خصنا غير نعرفوا نبروفوكيو داكشي اللي خصنا نبروفوكيوه، وحنا تايقين في داك اللي خلقنا. حيت انا ديما تنقول اساس النجاح هو نيه وعمل. النية راه فيها ثق في راسك، هي ثق في داك اللي خلقك، ساهله، حيت راسك داك اللي خلقك راه كاين في راسك. ما عنديش شي حاجة ملموسة نوريه لك فيها الخلق، المخلوقات ديالو، هادشي كامل باش كتستوعبو، باش يدخل لك لدماغك براسك، وعرق غادي لك في راسك. Donc باش تقدر تثيق فيه خصك تثيق في راسك. تثيق في راسك هي تقول انا غندير اللي هي وربي غيجيب داك الشيء اللي خصو يجي، يا اما النتيجة que je désire ولا un meilleur résultat، شي حاجة احسن من داك الشيء اللي انا كنت باغي. Donc déjà ملي نبغيو نهضروا على حب الذات نحيدو la version parfaite. مزيان الطموح، مزيان نبغي نكون meilleure، مزيان نبغي نكون احسن نسخه ديال راسي، mais le meilleur الاحسن هو نبغي نكون une meilleure version راسي، بلا ما نجلد راسي، بلا ما نطلع les standards بزاف على راسي، بلا ما نبيع لراسي الوهم على الحياة. حيت en vrai de vrai راهم واخا tous des fois كتشوف واحد الانسان هو راه en vrai de vrai راه تيبغي راسو، راه ما فراسوش، ما قادرش يعترف لراسو بالحب اللي عنده لراسو، حيت كيتسنى من راسو شي حوايج غير منطقيين وغير واقعيين، واللي نفرض كاع يكونوا منطقيين ولا واقعيين، ما عنده حتى شي ضمانه على انه غتكون عنده فيهم la satisfaction ملي ياخذهم او لا ملي يوصل لهم. تكون تيدير غير واحد تضيع واحد المجهود نفسي يقدر ي engager بزاف ديال الحويجات اخرين يرجعوا عليه بالفايده. نرجع لحب الذات. قلت حب الذات ما كيبداش فاش كنتعلق ب la version parfaite ديالي. حب الذات كيتعلق ولا كيبدا ملي كنتقبل راسي وكنتقبل شنو كنعرف انا ندير وشنو انا ما كنعرفش ندير. هنا فين كيبدا حب الذات. حب الذات كيبدا فاش كنعرف نتعامل مع راسي الوقت اللي كنكون زبلتها، ما درتش داكشي اللي كنتسنى forcément من راسي. حب الذات هو نقدر نهضر مع راسي بنفس الطريقة اللي نقدر نهضر بها مع une copine ولا مع une sœur ولا مع شي واحد عزيز عليا دار شي غلط وبغيتو يكون meilleur وبغيت نتكيس عليه، ماشي بغيت نجلدو. J'ai le droit نقارن راسي مع راسي، mais je n'aurai jamais le droit de me comparer aux autres parce que je suis ce que je suis، ils sont ce qu'ils sont. هنا فين كيبدا حب الذات والاقتناع بالذات. كيبدا حب الذات بانني من غدا في الصباح je vais faire telle et telle chose pour moi، c'est-à-dire je me réveillerai واحد الساعة زايدة وغنعطي لراسي assez ديال الوقت باش ندير مثلا les toilettes ديالي، نبدل حوايجي، me préparer un bon petit déjeuner، في les petits gestes matinaux ولا ديال النهار. من غدا غادي je vais tenir une promesse مع راسي، c'est-à-dire قلت لراسي غدا غندير هاد les tâches كاملين، ما فيها حتى شي باس، غدا ندير هادوك les tâches كاملين باش تكون عندي واحد شوية نربي ديك الثقة في راسي ونقدر نبغيني، واخا ما يكونوش des tâches كبار، يكونوا غير des tâches minimalistes. كنعاود نحيي العلاقة اللي عندي مع ذاتي وكنعاود نبنيها بحال كنبنيها مع شي واحد، شي وليد صغير انا باغا نربيه بالتربية الحديثه، ماشي نهز ليه صنداله ونخليه عشتو. Manger, dormir, un mode de vie sain et équilibré، c'est une forme d'amour et de respect للذات. إلا احترمتي ذاتك راه غتبغيها. Avoir un planning، vivre une certaine organisation، ما تنقولش la pression ولا l'oppression، تنقول غير une certaine organisation، حيت قلت لكم في الاول ديال الهضرة راه غنعطيو حنكنا كلنا في الاخر التراب، donc ça sert à rien de se mettre autant de pression باش نكون organisé. Mais كاينين des formes d'organisation اللي هما ساهلين، كيديرونجيوش بزاف وما كياخذوش بزاف د الوقت وما عندهمش فاش يديرونجيونا اصلا، بالعكس كيعطيونا de la satisfaction، كيخليو النهار ديالنا يدوز هكا harmonieux. ما كيعجبني نسالي الاخر ديال النهار كنزيدو حبا في ذاتنا وثقه في ذاتنا. واحد l'ensemble ديال les tâches minimalistes عطاوني واحد la satisfaction، عطاوني واحد الثقة في راسي، وعطاوني واحد الخطوة زايدة للقدام في ديك la vision اللي عندي انا للمستقبل، لا الشخصية ديالي، لا شي يكون عندي لاش ما يكونش عندي. حب الذات راه une skin care اب la crème hydratante. افركي وجهك مزيان وديري لي la crème hydratante، ديري لي un bon massage، انت احترمتي le corps ديالك واحترمتي، عطيتيه واحد الوقت ونقى. هو حب الذات كينعى في هاد la tâche هادي. غدا قلتي لراسك انا بغيت نولي نهضر meilleur بواحد la langue، جي وقولي ساعة في النهار بالروح بالدم غنخرجها، وخرجي ديك السويعه وقراي ديك السويعه ديال la langue que tu désires justement apprendre. ديري ديك السويعه ديال هذيك اللغة وشوفي la satisfaction باش غتحسي. Mange sainement، خذ un bon petit déjeuner وخذيه في الوقت، وخذ le deuxième repas ديالك في الوقت على حسب الجوع ديالك انت، وحطي شي حوايج زوينين في le plat ديالك، وشوفي العشية la satisfaction، وكي غتلقاي راسك par défaut وليتي تتحبي راسك واحد النغزه زايدة. هادي على هادي على هادي على هادي، يا ويلي كيولي داكشي حتى في القرارات كتولي كتختاري: ويلي واش انا كنضيع، شوف شحال ديال الوقت كندير، وشوف انا شحال كنخلي باش ندير، وشوف انا ما كتبقايش. وانا شنو ال traitement اللي كنعطي راسي؟ ما يمكنش نقبل بقل منه من عند اي واحد، حيت كنبغي راسي وانا الاولى كنقدر وكنحترم راسي وكنحترم الوقت اللي خصني نعطي par défaut. الناس كيعطيوني la même chose، واللي ما قادرش يعطيني la même chose كنقدر ن écarter facilement. Facilement ما كتعنيش انني ما كنتقاش. الاحساس ما عندوش علاقة بالسهوله. السهولة كنهضر انا في الوقت ديال التخطي، ماشي ديال التجاوز. Justement، اللي كديري programme وما كتطبقيش، راه المشكل كاين في ال programme. المشكل فاش معمره انت بال programme. المشكل كاينه في ديك la vision اللي انت حاطه، واش انت بصح باغاها؟ واش انت بصح عارفه دوك النتائج اللي غتاخدي فيها؟ واش بصح انت tu les désires ولا شي حد اخر ولا المجتمع اللي قالهم لك؟ Le cerveau se bloque. الدماغ كيتبلوكا فاش ما كيلقاش un sens لداكشي اللي كيدير. ها هو ناض، هو خدم، هو دار، هو دار، ولكن ما كاين حتى معنى، كيدور عا في بلاصتو، اولا ما كاين حتى معنى، حتى كيوصل للنتائج ما كيحس فيهم ب aucune satisfaction. Par défaut، le cerveau ما كيبغيش يطبق. لنفرض كاع انت داكشي باغاه وانت اللي اختاريتيه وانت اللي قدرتيه وانت tout ce que tu veux، الا ما حطيتيش un certain équilibre في النهار وفي la semaine وفي le mois par rapport les satisfactions de vie كاملين، نخرج، ندخل، نعس، نفيق، نضحك، نقرا، ناكل، كلهم، كاع les satisfactions اللي كاينين في الحياه، تعطيهم وقتهم وتعرفي كيفاش تقسميهم في النهار، تقدري دير تكون الرغبات ديالك من ما جميع حلالا وحراما. Par défaut غتلقاي راسك سعيدة وفرحانه. دابا وجدان، وجدان، جيتيني كبرت ودرت عقلي. نيري كون جيتيني شحال هادي، كل يوم حرشت بك. عرفتي مع بغيت نبلوكيك طلعت لي la photo de profil. هادي في حد ذاتها بركة عليك. تصنتي تصنتي، ديرك شوية العيون ينفعك، تورغانيزاي شويه، ما تبقايش تفرجي في live مع 11 ولا لا ربع ديال الليل وانت كاع ما كتعرفيني. هادو اللي مساكن مسكريفين بلاصة صغيرة تيعرفوني وتنعرفهم، تيشوفوني كالقمر مرة في الشهر. انت ما تتعرفينيش، واش مضيعة وقتك؟ تمربيس. هادي باينة ما عندهاش l'équilibre في الحياه. ل 11 لا ربع داخله يلا بغات تتعرف على انسان داير live. تخيل انا ما نقدرش نتفرج في live ديال شي وحده ما كنعرفهاش مع 11 لا ربع الليل. يا ويلي، ما عندي خدمه، ما عندي والو، الغد ليه مسالي قبيانه ندخل فلوس على داري. À la rigueur، شي حد كنعرفو كنستافد منه، والله تنتفرج فيه حتى 4 الصباح. ما تعرفينيش، يلاه انت باغا تعرفي عليا ويلا الطريقة باش تنهضر، علاش مضيعة وقتك؟ سيري تساطي، سيري تساطي، يلا هو بركة عليك. راه نعاود نشوفك صفتي شي حاجه، راه غادي نعاود نحرش بك. خلينا تنهضروا في المفيد. حزيزه العرس، يلا او جداد، يلا revenons للمعاز ديالنا. حب ذات، حب الذات ينطلق من انك تقبلي ذاتك بجوارحها، والتقبل وحده غير كافي. فاش كنبغي نكون organisée وفاش كنبغي نحط un planning، حيدوا عليكم من دوك les tâches الكبار. من الغد لي انا غنصبح ايلون ماسك. راه ايلون ماسك تا هو راه بقى بشوية بشويه، تا جات واحد الفرصة كثيره. كي خصك تكوني شاده الطريق وغاده فيها. راه كتقدري تكوني غاده غير ب 20، حتى كتجي فرصة تقدري توركي 260. ولكن انت الا ما شاداش الطريق وما غاداش معانا وما مونغاجياش معانا، راه تجي الفرصة غا ديال 100 وما تقديش عليها. وباش داتك تلقاي معاك فاش تجي الفرصة ديال 100 ولا ديال 260، وكتكيسي مع عليه فاش كتكوني غادا ب 10 وب 20. ما كتعرقليش السير، مرة مرة كتكسيري وما كتبقايش غادا غير مكسيريه. تصدقي قاتله شي في الطريق ولا قاتله على راسك قلبها. مرة كسيري ومرة الفنيه. L'équilibre فضائي. راه نتوما اللي فضائيات، راه نتوما اللي فضائيات، اللي كيتسحب لكم حب الذات واش عكر ديال Saint Laurent ولا sac ديال Louis Vuitton ولا صباط ديال Loro Piana. عباد الله، حب الذات راه فايقه مع الصباح و bonjour وفطور وبيجامه كتبدل ومشيه كتمشى وشمس كتضرب لك في عنقك وابتسامه لكمارتك. انت الاولى في الصباح، مشي نايضه، الله يقرب لها. كي غيدوز هاد النهار؟ فين هو حب الذات؟ ومن فطورك، فطورك الا كتبغي راسك، باش تقولي لراسك انا كنبغيك، خصك تقدريه وتهلاي فيه في الطريق. شوفي هو كي غيتهلا فيك، الحيوية والنشاط، ويقضي معاك النهار. ولبسي حويجات زوينين، ماشي زوينين بالضرورة ما عرفت منين بغيتي تشريهم، ونقي ليه جنابو باش ملي تمشي تهضري تلقاي راسك عندك ثقة معززه، باقا ما درتي والو. قادرة تهضري وتعبري. واش عمرهم داروا لكم شي بطل كيتيق في راسو لابس حوايج موسخين؟ واش عمرهم داروا لكم بطل تايق في راسو خارجه مهركل؟ كاينين حالات فاش كيبغيو يديروا لك ال divertissement، يعطوك شي درس في الحياة ديال ما تحقرش. تنهضروا في الواقعيه، حنا ما كنهضروش دابا في المواقعيه. باقي كاع مثلا الصباح، شوف شحال ديال les tâches minimalistes خلاوك تقول لراسك je t'aime. عاد باش اش من formation قريتي، شحال من معلومة سمعتي، un ensemble de choses. اللي بغى الحصة راه كاين l'adresse mail sur mon profil. عافاكم ملي تشوفوا. لا، انا دابا راني تنهضر هكا، راني خدامه، تتبقاو تاكتيفيو ليا le français. Non، خليوني هكا داخله في الدور، تنسالي ونقول لك الحصة كيفاش. واش فهمتوني؟ انسان تيبغي راسو راه ماشي هو انسان parfait. انسان تيبغي راسو هو انسان يقدر يلقى التوافق مع داك الشيء اللي عطاه الله ومع داك الشيء اللي غيعطيه الله ان شاء الله في الطريق، ولا غيعطيه ما احسن منه. Si tu ne sais pas explorer ce que tu as déjà, tu n'auras jamais. داك الشيء اللي عندك في راسك، داك الشيء اللي عندك في راسك كيبدا بانك ت exploiter داك الشيء اللي قدامك. معادلة كتصايبات، ت explorer داكشي اللي قدامك، كتثيق في داك اللي خالقك à travers الثقة في داكشي اللي عطاك في راسك وفي حياتك اولا. والعمل، ماشي العمل عاوتاني كي على الرعده، هي جات الرعده هي مشات. كيفاش نقسم الجهد ديالي من اثنين حتى الجمعة ولا من الجمعة حتى الخميس؟ شغلك هذا، قادي la semaine بالطريقة اللي بغاتك. انا راه ما كنامن باثنين الجمعه، ما كنامن بغدا وعشا وفطور. انا كنامن بانه انت غتختارعي شي حاجة ديالك اللي غتعيشي فيها وغتكوني فيها انت اللي كاينه وما كاين محسن. هادشي اللي داز راه بنادم بحالك بحالو، صايب واحد القوانين وواحد الاشياء واحد سلكونا حتى لدابا. اختارعي لنا شي حاجة جديدة تسلكنا بشي طريقه ما كايناش، انت ولا انت. ها حب الذات، فهمتي؟ نوضي تمشي للمرآة وتقولي داك الوجه: bonjour، سبحان الذي يحيينا ويميتنا واليه النشور. فرحانه، انا ربي عطاني نهار جديد باش نكون حسن. بدلي عليا الحطه وديري ليا la crème، ديري العكر، ديري شغلك هذاك. شوفي ce qui te fait toi plaisir. انا بعدا personnellement تعجبني الصباح داكشي، تعجبني هي تغسلي وجهك وديري شوية ديال la crème hydratante l'écran، لا ولا عاوناتي باش تخلي ما ديري من بعد في حوايج اخرين، في اوقات اخرين ديري شي واحد الحوايج يعطيوك de la satisfaction. ماشي كديري كلشي لقى وحده تدي، حتى حاجة ما كتبقى عندها le sens، حتى حاجة ما كيبقى عندها معنى، حيت الجهاله، فهمتي؟ حيت هذا راه c'est une récompense. C'est vrai كتبان بحال شي مجهود انت كديري، ولكن en soi راه c'est une récompense. كتقولي للجسد ديالك: شكرا، انا تهليت فيك، اجي دابا نتهلا فيك من الداخل. هاني تهليت فيك في l'alimentation، اجي alimenter لك هذا، اجي alimenter لك هذا. بعض المرات هذا كيسبق هادو كاملين، mais هذا وهذا ضروري باش نديرو لا هذا لا هذا. تنفرق نهاري، تنفرق سيمانتي. وانا راه كتسالي هاد السيمانه، راه كتحسي براسك ماشي تتحبي راسك، تتفوتي تتحبي راسك. راه تيعيطوا لك الناس الا كانوا غيخسروا لك ال planning، واخا ما عرفت فين يكونوا غاديين، كتقول لهم je vais pas avec vous، حيت عندك واحد النهار فين غتمشيو، حيت انت عارفه بلي هذيك ماشي شي opportunité غادي تخسر لك ال planning. وتا الناس تيوليو تيقدروك، ما تتبقايش موجودة مساليه à la portée de tout le monde، وتتولي تحضري باش تخرجي. باش فهمتوني؟ ماشي التوحد اللي كاين العار. نتوما ديما كتقولوا لي ما قلتوش. D'ailleurs, l'enregistrement d'aujourd'hui, il va dans ce sens. Et je vais profiter parce qu'aujourd'hui, j'ai envie de parler avec des qui sont en master ولا qui sont en doctorat ولا غير la licence ديالهم هما كاينين فيها ولا غير الباك، باش نتفقوا، حيتاش كل واحد امتى كيعيا. غنطلق l'enregistrement، غنجاوب على هاد l'enregistrement وغادي نمشي بحالي في راسكم، وغادي تخليو لي les SOS وغندير لكم un live au cours de la semaine. غنعاود نغفلكم، كونوا متاكدين. علاش نوجدكم نفسيا؟ حيت شفتكم بديتو تتحمسوا معايا، وباش ما نتخاصموش راني غاده صافي لينا نطالق. الا غن poster في يوتيوب وغادي نحط لكم حتى واحد ال live اخر في يوتيوب، لان لابسه بحال هذا في الصفر، باقي ما حطيتوش. انا والله حتى غنحطهم لكم، اقسم بالله كنوعدكم قدام الله سبحانه وتعالى، من هنا لنهار الحد غيكونوا هاد les lives بجوج sur YouTube. الا ما درتش لراسي هكا ما غنحط لكم حتى حاجه. شفتوني كي كندير راسي la pression، حيت انا انسان بحالكم. كيف ما كنقدر ننجح حياتات ديال الناس اخرين، كيف ما كنقدر ندير de l'organisation dans la vie d'autres personnes، انا شخصيا كنتقاتل مع راسي كل نهار، ودوك الناس اللي كندير معاهم l'ordre في حياتهم كنتقاتل معاهم كل نهار، ولا ما كنتش انا كيتقاتلوا مع راسهم كل نهار. كيجيونا فترات كيكون عندنا الحماس، علاش؟ حيت كنكونوا خرجنا من la discipline وتلاحينا في التحفيز، تلاحينا في la motivation، تلاحينا في un moment on est très motivé، يلا داز un résultat، يلا خدينا شي كلمة زوينه، يلا يلا. la plupart du temps راه كنعديو غير ب la discipline، الانضباط. تتفيقي وانت ما باغاش تفيقي، كتقراي وانت ما باغاش تقراي، تديري الطرق ديالك حتى كتلقاي راسك تكونسونطريتي. ايوا الطرق نخليو شي حاجة بالفلوس، بركة من الفابور، ولا حتى ال live الجاي ان شاء الله ونقول لكم هادي. شي حياة، j'espère تكوني بخير وعلى خير، تكون مزيان شي شوية وتكون الأمور كاملة على ما يرام. bon، المشكل ديالي باختصار شديد هو وليت mal organisée. أنا je suis étudiante en master, en deuxième année master، vraiment كنعطي وقتي كامل، je suis engagée 100% في الأمور اللي ما عندهاش أهمية في حياتي، داكشي اللي أمور ثانوية، entre guillemets، أمور تافهة كتلقيني فيها engagée. داكشي خير. par contre mon travail de recherche، mon PFE، قرايتي، داكشي اللي غيجي عليا بالنفع، vraiment ما كنعطي فيه والو. والمشكل هو عقلي ولا كيعطيني les arguments، كنغذي راسي براسي ب des arguments اللي كيخليوني نتراجع اللور. donc بلاصة ما نخدم في داكشي اللي غينفعني، كنخدم في داكشي اللي ما غاديش يرجع ليا بالنفع. je viens de vous dire، انا نبدا l'enregistrement من الاخر. يلا قلت لكم واحد النويطه، واش عرفتوا le cerveau كيفاش خلقوا الله سبحانه وتعالى باش يقضي معنا غرض وما يتبلوكاش؟ خاصو يلقى un sens، خصو يلقى معنى لاشنو كيدير. الا ما لقاش معنى لاشنو كيدير ما تيبقاش تيخدم، و c'est tout à fait normal. الانسان ملي تيبدا، حنا عارفين القراية في بلادنا كي دايره، وفي الاغلبية ديال الدول اللي باقي ما داروش مجهودات في القراية وفي la pédagogie، في الطريقة باش تنوصلوا المعلومة للطالب ولا للتلميذ ولا للطفل ولا للمراهق ولا للشاب في اي مرحلة عمرية ديالو، في اطار طلب العلم ولا في اطار la formation على واحد sujet X ou Y. كاينين des tentatives mais on voit pas jusqu'aujourd'hui des résultats bluffants. كاينين نتائج على قدنا. وراه d'ailleurs لا شفنا الناس اللي من الهضر، الناس اللي ما كيكملوش، لا شفنا بزاف ديال الحويجات، راه ما غنلقاوش انهم غير ما باغينش يقراو، راه ما حبوش القراية وما كانتش طريقه باش هما يبغيو القراية باش يقدروا يقراو لينا. حتى لما قراو القراية ديال الكتب، يقراو القراية ديال الحرفة في les processus ديالهم، كرهوهم في التعلم. نرجعوا، حيت هذا ماشي هو الموضوع ديالنا، نرجعوا للموضوع ديالنا. الدماغ ديالنا ملي كيكون عنده غير théorique، والدماغ ديالنا ملي كتكون عنده شي حاجة اللي ما عندها حتى علاقة ب la réalité و le marché de travail، الدماغ ديالنا ملي كيسمع les expériences ديال les autres qui sont diplômés، مع كيبدا يقرب هنا، كيبدا يقرب وكيبدا يسيق الخبار، كيبدا يدير les stages، كيبداو الناس اللي كانوا قراب ليه خدموا وعطاوه فكره، كيبدا يكتشف الحقيقه، كيبدا يكتشف بلي داكشي ما عندوش علاقة forcément كيف ما قالوا في القرايه. راه ماشي غتقرا غتاخد un poste ما عرفت شنو، راه القراية كتعطيك un savoir و le savoir-faire انت اللي كتقادو à travers القراية اللي قريتي. الكتاب ها هو فيه العلم، ولكن داك العلم كله كي غيستعملو، هنا الذكاء ديالك خصو يخدم. كيفاش تنقولوا la pédagogie؟ تنقولوا غير théorique وتنقولوا الطريقة مملة شويه، sans parler على اننا تربطوا الانسان الناجح بالقرايه، رغم كاينين طرق اخرين وكاينين حويجات اخرين. شحال من واحد تيلقى راسو وصل حتى للدكتوراه وهو راه ما باغي كاع يكون دكتور في داكشي اللي كيقري. هي راه كنت بطلع خياطة modéliste، وكان ممكن غتلبس الناس في les tapis rouges. c'est juste qu'on lui a dit راه غادي تمشي من هاد الجهة هادي، راه لا، راه 8 ل 12 2 5، ça on le sait. donc c'est tout à fait normal que الدماغ ما كيبقاش يلقى un sens، un avenir flou، ما عارفش راسي اش كيتسناني من هنا للقدام. c'est ennuyeux، ساتوريت. هاد المعلومات اللي تيعطوني كاملين انا ما فهمتش راسي لا علاش تنقراهم، لا باش غيفيدوني، لاش غيزيدوني، comment je vais les intégrer. Sans parler على انه tellement عطوني بزاف ديال المعلومات، الدماغ ديالي كيوصل لواحد الدرجة ما كيبقى باغي يشد ليا حتى معلومه. لا الساك كنت قراي و la validation من عند عائلتي ومن عند المجتمع خديتها كاملة غير من القرايه. عرفتي الدماغ ديالي واحد البلاصة موري طالع فيها حتى الفوق، بلايص اخرين فيهم الجفاف. وانا بديت تنكبر وبديت تنكتشف الحياة وتنشوف بلي راه كاينين متع اخرين. انا ما عرفت راسي حتى واش باغاهم ولا ما باغاهمش. انني كسوله ما عندها حتى علاقة بانني organisée ولا mal organisée. L'organisation كتعاوني باش نوصل احسن ونوصل اسرع، باش نتفقوا، لانه كاين الذكاء وما تكونش كاع l'organisation كيوصلوا الناس وكينجحوا وكيديروا بزاف ديال الحويجات، حيت leur système de fonctionnement داير بحال هكاك. Même l'organisation en soi كتبقى واحد الكلمة fictive من واحد لواحد كتختلف. انا اللي محتاجه نعس من 11 ل 6 الصباح باش نفيق مزيان، واحد محتاج ينعس غير من 10 د الليل 3 الصباح وغيفيق فوق فيكيك وغيدير اكثر مني. هذا ما عندناش باش نتقارن انا وياه، انا وهو هو. واخا sans parler على انه ملي كتكون صغيور تيبقاو يقولوا لك راه فاش غتوصل لهاديك مثلا الماستر الدكتوراه، لا كاينه واحد la satisfaction ما عرفت اشنو فيها. فاش كتوصل لها كتكتشف انك خديتي واحد le savoir اللي مازال ما فيهش la satisfaction، la satisfaction ديالو خديتيها في الطريق فاش كان كيتصفق عليك فاش كنتي كتنجح، حيت انت خديتيها غير في هاد le sens، ما خديتيهاش في le sens ديال l'exploit. داكشي علاش تيبان لك l'avenir flou، تقدر يخلع لك ال chômage، يقدر يجيك القراية اللي قريتي بعيدة عن الواقع، يقدر un ensemble de choses. وهاد الدماغ perdu le sens. منين غيجيب لك هو l'organisation، منين غيجيب لك la motivation، منين غيجيب لك un ensemble de choses. بلا ما نرجع على انه الناس عندهم خلط كبير ما بين التحفيز والانضباط. شرحتها في الاول، راه الانضباط كنمشيو به، انا كنقول حتى ل 90% ديال الوقت، راه يلاه 10% اللي كتكون فيها la motivation، لانه دابا الحياة الا رجعت la croyance ديالي راه كتشرحها ليا، انا راه في مستقر ومتاع الى حين، راه ما فيه لا راحة مطلقه لا متعه مطلقه. La croyance ديالي قالت لي انا كاينه هنا في امتحان لارقى بذاتي، راه ما جيت باش نرتاح انا هنا ولا نستقر هنا ولا ما عرفتش ندير، راه الى حين درت عمارة. راه ماشي العمارة en soi اللي غادي تكون واعرة، راه الوعوريه هي كيفاش وصلت ليها وكيفاش ما ضريت حد وما ضرني حد، وكنت une meilleure version de moi-même، واكتشفت علاقتي مع الخالق ديالي à travers اشنو درت ووطدتها وديت فيها بزاف د الحوايج زوينين. حنقز عليا شي واحد يقول لي متبرجة نضربك، انا اليوم طلقه شحال انت ماشي سيدي ربي دابا راسك. La croyance ما عندهاش علاقة بالشكل، راه عييت نشرحها لكم. انا نقدر نكون مسلمة اكثر منك، ماشي مسلمة اكثر منك، نقدر نكون مؤمنة اكثر منك، donc تفرج فيه واسكت. بلا ما نهضر على انه ملي كتعطي الجهد في اي حاجة وكتقرب تسالي راه كتعيا، راه على كنتي في la salle كتريني عندكم coach كيتريني بيكم، هذيك 45 دقيقة كتلقى راسك عاطي الجهد، ديك 15 دقيقة راه كدوز صعيبة. راه فاش كنخرج ندير footing، راه فاش كنكون غاده كنتمشى المشية، فاش يلاه انا غاده باغا نوصل لواحد البلاصة وناري الحماس كاع ما كنحس بالطريق. فاش كنكون راجعه كتكون باقا ليا même pas واحد 100 متر على الدار، ناري على ديك 100 متر، ناري على ديك 100 متر، ناري على ديك 100 متر، صعب من 10 كيلومتر ضربتها على رجليا. ايوا انت راه في 100 متر، جمعي راسك، شدي هاد الكرتونه ديريها في جيبك وشوفي هاد الكرتونه واش غادي تعطيك la satisfaction الا خدمتي فيها، sinon وجدي بيها شنو غيعطيك la satisfaction في الحياة. راه ما مضطرينش نقراو ديبلوم ونخدمو به الحياة ديالنا كاملين، راه كاينين les reconversions. حتى لنفرض انت فقدتي الاهتمام لداكشي اللي كديري، واشك ملي تبغي تكوني organisée وتحترمي l'organisation اللي حطيتي، ملي تبغي ديري un planning وتحترميه، واحترمي ذاتك، واحترمي الماكلة، واحترمي النعاس، واحترمي الشطيح، واحترمي الضحك، واحترمي الخروج، واحترمي الدخول، واحترمي الفيقان، واحترمي النعاس، واحترمي شحال الوقت غتقراي. ماشي انت كي على الرعده، يا تقراي كلشي يا ما تقراي والو. راه كاينين اوقات راه غندير مثلا واحد ساعتين في النهار، غندير واحد 3 السوايع، وغنديروا مثلا بواحد la méthode ديال غنقرا واحد 25 ناخذ 5 minutes، نقرا واحد 30 minutes ناخذ 15، انا وراسي وفاش ارتاحيت. ها التليفون كيخرج عليا في هاد الاوقات، غنحيد راسي التليفون و comme récompense غنعطي راسي في هاد الاوقات التليفون. ما عرفتيش تقدر شي راسك بوحدك، اجي عندي، حيت قبل ما نحطو هادشي كنحطو des objectifs، ودوك les objectifs تيكونوا عندهم des conséquences اللي هما داكشي اللي بغيتي توصلي ليه انت في الحياه. الرد la motivation غادا على رجليها، ماشي داكشي اللي بغات بنت خالتك ولا ماماك ولا عمتك قالت لك ولا شتيه في مسلسل ولا شتي influenceuse قالتو لك. لا لا، ديالك انت، حيت كاين اللي غتصدق ليها بقلم، كاين اللي غتصدق ليها بخاتم، كاين اللي غتصدق ليها برا، كله باش غتصدق ليه. الا ما قلبتيش على ديالك غتبقاي كتجربي غير في ديال عباد الله وحتى وحده ما غتصدق لك. donc la base شوفي ديالك، وديالك حتى واحد ما عارفها من غير راسك، وراسك عارفها. ماشي غتجلسي وتقولي لي بشويه، كل مرة خدي من عنده شوية وحطي ليه واحد la vision واحترميها في les tâches اللي كديري كل مره، وشوفي كيفاش la discipline غتولي كاينه، غتلقاي ليها assez de raisons. غيقول راسك الانضباط oui y a du sens، غنضبط pour ça، ماشي انا غنضبط غير باش نضبط. واش فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ البنية اللي قالت لي la discipline، la discipline هي اللي داير عليها، وانا عرفت راه هي اللي داير عليها الفيلم. وين انا عارفه شي نهار ناخذ شي حاله خاصة وندير لكم عليها مثال، واخا هادشي راه كنتخلص عليه فلوس، mais c'est pas grave. دابا ندير شي صدقه جاريه، اصبروا عليا. دابا il me faut des exemples concrets، ما بغيتش نعطيكم شي دمياطي، j'ai envie de parler اشياء ملموسه. الا شي وحده فيكم بغات تعطينا الحياة ديالها نحطوا ليها une certaine organisation، bah, qui m'envoie par message privé les objectifs اللي عندها في الحياة. attention qu'elle confond pas les objectifs مع les conséquences. ونقدر نعطي وتقول لي شنو كدير في الحياة وتعطيني un planning مثال، ونعطيوها نحطو un planning ensemble en live la prochaine fois. ايوا اللي استفد هو هذاك، اللي ما استفدش واش بغيتوني ندير لكم انا؟ راه la boîte mail، هذاك اللي سولاتني على الحصة صيفط لي mail ومرحبا بك، انا معاك. والله انا ما غالية وحق الله، لا انا غاليه، ولاني انا زعما ما نديرش لكم الاثمنه غاليين. علاش؟ راه ما مسمياش coach حياة، مسميها تاتا حياة. هذا راه produit ديالي، راه ما تعطيه حتى شي حد، راه نقدر نبيعو باش ما بغيت. ولاني انا الكماله ديال الخلاص تعجبني ناخذها من عند سيدي ربي، والله العلي العظيم، والله العلي العظيم الا je parle sérieusement. واللي ما عندهاش les moyens غادي تدخل تفرج في les lives، تعطيهم وقت، ماشي تفرج باش تصنت الحب والغرام، تفرج في les lives اللي فيهم des questions profondes و les lives اللي جرونا نهضروا في un peu de profondeur. وراه اي live غتلقاي فيه de la profondeur، غير تفرجي فيه كامل. عطي لراسك 10 ديال les lives تفرجي فيهم كاملين، غتعرفي تقادي هاد اللعيبات. حتى لما عرفتيش اجي غير حصة ومن بعد راه غتكملي بوحدك. دابا je vais vous partager ce qu'on m'a envoyé le samedi quand j'étais pas bien، ورديت لكم la balle وقلت لكم بغيت نسمع شي كلمة زوينه. راه هضرتي داكشي اللي قلتو ليا، عاود دخلت سوق راسي. والله العلي العظيم راه ديما الانسان راه تيكون عارف الداء للدواء، هي ملي كيكون فيه الداء ممكن الالم، ممكن l'insatisfaction تخليه ينسى الدواء. c'est pour ça que c'est très important تبقاو تاخذوا الوقت تهضروا مع راسكم. عندي coach ولا عندي thérapeute ولا عندي تاتا حياة، حيت اني unique حتى وحده من هادو، كغندير معاها ساعة في السيمانه، ولا ما عنديش les moyens غندير ساعة في السيمانة مع راسي وغنختار مدرسه وحده، ماشي 10,000 وحده كتهضر على نفس الحاجه، لا غنختار مدرسه وحده وغنتبعها، ومن بعد نبدا ناخذ اراء مختلفة ونبدا نشوف اش غنخلي واش غنحيد. يقدر يديرها الانسان بوحدو، حيت تاتا حياة قبل دارتها بوحدها وتا اليوم باقا كديرها بوحدها. راه samedi j'étais pas bien رغم انني تاتا حياة. Et si je me suis relevée, je me suis relevée toute seule, grâce à Tata Hayat. Et c'est moi qui l'a créée. Comme j'ai pu la créer, tu peux aussi créer une petite Tata Hayat ديالك. ديريها في راسك. بركة من جلد الذات وتقبلي أخطائك باش ما تعاوديهمش، وفكري فيهم و visualisيهم باش ما يتعاودوش عليك، وقولي العام زين وديري العمل ديال العام زين وشوفي واش العام ما يزيانش. سمعتوني ولا ما سمعتونيش؟ واش غنقول لكم، هذا جهد لي ما بيبات، كنعطيكم بيسات وتنقول لكم اللي بغات تخلي لي شي SOS تخليه ليا ان شاء الله وباذن الله. غندير لكم live غنغفل بكم به هاد العثمان. كاينه شعبانه، خليت لكم le lien ديال ال canal. انا غنحيد ال live وغادي نخلي لكم un message في le canal ديالنا، نقول لكم ان شاء الله le lieu، la date و un petit peu شنو كاين. فيما تكون شي تعديل في هذاك le programme اللي غنصيفط لكم، راه je partagerai معكم في le canal. وفي نفس le message راه غنخلي لكم un numéro que vous allez contacter، لا pour les réservations، لا pour les paiements. وانا غنقول لكم واحد الحاجه، في le live راه درت لكم واحد المدينة قريبه للجميع و la date راه هي le 8 فيفري. يلا دخلوا ال canal، دخلوا ال canal، سربيو اخرى، يلا سربيو سربيو. وهذاك شعبانه راه ما فيهاش شطح وردح، راه فيها شوية ديال العلم. يلا وسيروا، هاني مشيت. Je souhaite une bonne soirée، plutôt une bonne nuit، la soirée راه سالات. Et on se voit ان شاء الله au cours de la semaine.